السلام عليكم خويا. السلام عليكم خويا، وانا نقول لكم مرحبا بكم، وانا راني ضيف لهنا في وجده، بصح انا نقول لكم مرحبا بكم خاوتي، وراكم تشوفوا تفرجتوا ال partie بحال الجزيريين بحال المغاربة كاع كلشي خاوه، والله يعمرها سلعه في وجده. وخويا المنتخب الوطني تاعنا الجزائري، ال entraîneur المدرب جمال بالماضي هو اللي سقمهم، هو اللي دارهم بحال ولادو، هو اللي دخلهم العقلية، يلعبوا على الروح الوطنية، يلعبوا على التريكو، يشمخوا التريكو صاحبي. ونطلب من الملك ونطلب من الرئاسة تاع الجزائر يفتحوا الحدود صاحبي، الحدود قلنا الحداده هذيك تاع ربي وصاحبي، parce que علاه كاع خاوه خاوه وكاع خاوه خاوه صاحبي، بحال الحداده نبلعوا. شنو شي الفايدة مين انت يا خطواتك هنايا دير بي من كازا تجي لهنا صاحبي بزاف، بصح مين تحل الحداده الناس تبيع وتشري، الناس تخدم على روحها. بحال الحداده تاع تونس، تونس مع الجزائر تخلص 50 عام تاع la quittance وتدخل. انا deux fois انا ما جيت على هوايا هنايا، بصح مين المغرب المعيشة مليحة، نلعبوا على العلام. مين المغرب خاوتنا صاحبي، والله يحفظكم والله يستركم والله يحفظها سلعه والله يعمرها سلعه، وبالبركه عليكم. وهي الطفلة الصغيرة تعطينا ديها. ديما الجزائر وحلونا الحداده، دايما خاوه، وحنا دايما خاوه كيما المغرب وكيما الجزائر، حلونا الحداده. تحيا الجزائر وتحيا المغرب، وان شاء الله كاع نعيشوا كيف كيف، وان شاء الله كاع نعيشوا كيف كيف. هذه غير partie تاع بالو، العقوبة العام الجاي ان شاء الله خوتنا المغاربة، وحنا رانا عندنا ضيافة عندهم ونفرح والسرور، ورانا فرحين وسارين والحمد لله. لقاونا مع خوتنا في الكورة وشجعونا ولا عمرها سلعه، ورانا جينا عندهم زيارة هنا وعمروا بينا والحمد لله. وان شاء الله بربي، وان شاء الله بربي تكون حداده. نتمنوا ان شاء الله محمد السادس والرؤساء نتاع الجزائر تاعنا يحلوا لنا الحداده، وحنا كاع خاوه خاوه. وصحة عيدكم وصحة. السلام عليكم. ان شاء الله هذا الفوز فرحنا بزاف، surtout الجهة الشرقية كاملة l'orientale، وان شاء الله هذه فرصة باش الحداده تحل ما بين المغرب والجزائر، وان شاء الله الحوايج تكون مزيانه، والتبادل التجاري وزيارة الاقارب، وان شاء الله تولي الحياة تولي المياه الى مجاريها ان شاء الله. ان شاء الله. سلام على رسول الله، الى جا سيدنا محمد، الله معاه جاي علي. واخويا ونهدي هذا الإهداء نهديه بزاف بزاف للشعب الجزائري والشعب المغربي، وحنا كاع خاوه خاوه، الشعب التونسي الليبي السوري تاع فلسطين. ونحيي المصاروه خاوتنا اللي استقبلونا ورحبوا بينا وتهلاو في les Algériens، mais كيما انني في المغرب مرحبين بينا. ونشكر الجاسور بزاف بزاف بزاف، الله يحفظكم ناس وجده والناظور، وحييني الجاسور بزاف بزاف. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie.